ليا منه وخلاني مرضية وخلى لي الاولاد مرضيين. شنو السر الحاجة فاطمه؟ وحنا دابا تنسمعوا هاد البنات اليوم، وحنا كاملين والناس كاع بنات اليوم اللي كيسمعونا، شي مجوجه 3 سنين وطلقات، شي مجوجه عام وطلقات، شي علاش والدينا وجدودنا كيديروا 40 عام و50 عام و60 عام ديال الزواج؟ شنو السر اللي عندكم اللي ما عندناش حنايا؟ الزواج ديال دابا لالا نقولها. قولي لي. ما بقاتش الامان والثقة لا في البنات ولا في الاولاد. حاول المصلحه، بغاها خدامه وهي كتبغي خدام. حنا ما كناش نقلبوا على الراجل واش خدام ولا ما خدامش، الا جا لا ما يتعشى تحمد الله وتشكروا عليه وكتقول يا ربي يجيب الرزق، وبدرجه بدرجة تيطلع الرجا. ما كانش راجلك الحاجة فاطمة الحكام؟ كان لالا محجبني وكان ما كنخرجش، وإلا جا الضيف تشهد عليا الله وهاد امام هاد الناس، الا جا الضيف وبغيت نعطيه السينيه تندير له بحال هكا، قال لي الحلق ديالك الا تسمع بحال شافك، نديرها هكا، نوجد السينيه نديرها هكا يجي يديها، ولا بغى يدخل الضيف بالطريق ويخرج بالطريق، وداك الشيء بالاداب وداك الشيء بالحياة والحشمه. دابا ما بقات لا حياة لا حشمه، تبقى مسنطحين كلهم. وانت الحاجة فاطمة هذيك الدقي عاد تهضري عاد تشوفي مثلا هذيك الحكام هذاك الزيار، انت كنتي قابله به وما كتعتبرش؟ هذاك راه عز عند المراة. هذاك شان. هذاك عز. حيت حنا دابا كيجيب لنا الله حكام والعنف. هذاك راه العز ديال المراة، الا حجبها وشدها وقومها ووكلها وشربها وكساها، هذاك راه عز، هو معزوز وهي معزوزه. ولكن ما عمر ما تكرفس عليك وضربك بحال اللي سمعنا مثلا هرس ليها نيفها جمعها هي وامها. كان قاري القران تيقول لك المراة الا صوتها وزراق لحمها حرمت عليا. المراة الا صوتها الراجل وزراق اللحم ديالها حرمت عليه. اذا او كان تعرف بينه وبين الله. ايه، راجل طالب قاري القران وخلى فيا الدين ديالو وخلى فيا الحشمة ديالو. الراجل قال لك لا نضحك عي مع المراة، قاعد يتبسط معاها وقال لها رفد غير كاغيط ولا ورقة ولا شي حاجة، وقال لها هاكي ها برات كنتي مطلقه راه حرمت عليه، واخا يكون عا يضحك معاها. دابا ما بقاو عارفين لا حرام لا حلال. حاول مصلحة. بغيتها خدام الموظفة تعاوني، هي خارجه ما عرفتش تدير، هو خارج ما عرفتش يدير، في الليل تيجي. ولكن الزمان حنا الحاجة فاطمة في هذا الزمان هذا اللي ولينا تنهضروا على الحب وكنهضروا على المشاعر والرومانسيه. الحب كيجي من بعد من تتولدي وليداتك. زمانكم ما كنتو كتعرفوا شي حاجة؟ لا ما كنعرفوا لا حب لا ولا تنعرفوا المراة باخت الراجل حاكم عليها، واخا يصوتها تقعد في دارها تمسح خنونتها وتاكل حدا ولادها. لاش تخرج غضبانه؟ لاش تاكل لقمة الغضبه؟ علاش؟ لقمة الغضبة. اي لقمة الغضبة علاش تتكل؟ ما ناكلش لقمة الغضبة، نمشي عاد واحد نستقرر عليه، كان السر بيني وبينه تعرفوه الناس اخرين، اللهم نحبو حنا لروسنا كاع. لا غضبت نمشي لهيه ونغضب. كنتي الحاجة فاطمة كترجعي عند الوالدة ديالك الله يرحمها وتقولي لها المهم انا تزوجت معاها، انا كان ولد هي كتربي. شتي؟ حتى هي كانت راضية وعجبها الحال وهذاك الراجل كان مرضي معاها. كان هو هي تقول لها امي وهي تقول له ولدي، عمرهم ما تغايروا. وشحال ولدتي مع هذا السيد؟ 12 نفس. تبارك الله. ماتوا 6 وبقاو 6. والله يرضي على دوك 6 اللي باقيين. 12 كرش و12 نفيسة و12 هادشي كلشي دوزتي على حقه وطريقه. على حقه وطريقه وبالحولي وبالدجاج البلدي. ولا توحم نمشي غير للحمام نصيب الدواره محطوطة نشويها عاد نرقد. دابا اش بقى من الزواج؟ الحب واش من حب؟ حب لا ماشي نحب. وهذا الشيء هو.